السلام عليكم. اليوم راني في ستاد تاع تيزي وزو، حاب نهضر لكم على الملعب هذا، ملعب تدريبات. ما على باليش على ما بداوش فيه les travaux. Bon ال béton كمل، جاي شباب. L'orientation تاعو جاي orienté sud nord، ما على باليش est-ce que مليحة ولا. وفيه مضمار تاع العاب القوى، حاجة مليحة يحتاجوها بزاف هنايا اللي يديروا العاب القوى هنايا في تيزي وزو. ما بقالوش بزاف، وكان غير وجدوه يديروا له gazon، يديروا له باه ما نشوفوا كيفاه، ما تكون première expérience تاع ال gazon هنايا كيفاه. راهم يخدموا له هنايا، يخدموا له VRD تاعو كيما هاو كاين دروج هنايا، راهم يخدموا هنايا les VRD، راهم مع les VRD.